زلمة بيكتشف انه مرته عندها حساب على تيك توك، فبيمسح لها البرنامج وبينب عليها انه ما تنزله، وبعد 3 ايام بيكتشف انه مرته منزله برنامج هالتيك توك وخافيته جوا بالخزنة. بعد 5 ايام بيعمل حساب على تيك توك وببلش يحط لها لايكات، وبعد فترة ببلش يتقرب منها، بيبعت لها هي الشويح السلام، وبعد 5 اشهر من المراسلة ببلش الزلمة يبعت لها صور من هالنت ويقول لها هدول صور، وصارت العلاقة بينه وبين جوزها فات. بيجي من هالشغل بتحط له الاكل وبريقها الشاي وتروح على الغرفة. هون صار حبيبه يلي هو جوزها يحرضها على جوزها ويقول لها اطلب الطلاق وانا رح اتقدم لك وعيشك احلى حياة. هي هون مثل ما بقولوا صارت تخلق المشاكل من تحت اظافيرها، على كبيرة وعلى صغيرة صارت تعمل مشكلة وبس بدها الطلاق. وجوزها هون بيقول لها انه ليش بدي طلقك وعلى اصغر شغله بدي طلقك وهي الامور. هي بتزعل وبتعمل حالها وبتروح لعند بيت اهلها، بتقول لهم انه انا بدي اتطلق. هون اهلها ما يردوا عليها، بياخدوها لعند جوزها، بيقولوا لها عدي على اولاد وما.